عالم الطيور عالم جميل جدا. كثير من الهواة لهم تخصصات معينة في هذا الطيور. أنا أخوكم أسامة مندني متخصص في جانب الطيور الناطقة. الطيور الناطقة بشكل عام تحتاج من فترة لفترة إلى رحلات ترفيهية خاصة فيها، وبالذات طائر المكاو. ليش؟ طائر المكاو عادة معروف عنه أنه طائر كثير الصراخ، طائر كثير الحركة، طائر كثير اللعب. تفريغ الطاقة هذا يتم من خلال شنو؟ من خلال هذه الرحلات الترفيهية الخاصة بالطير. مسألة تباين الأسعار مقرونة في عدة نقاط. نقطة رقم 1 عمر الطير. نقطة رقم 2 مستوى الطير في الكلام. مستوى الطير في الكلام، هل الطير ما يتكلم؟ هل الطير يتكلم كلام بسيط أو الكلام الاعتيادي مال البيوت اللي هي شويتين أسامي وصباح الخير ومساء الخير والسلام عليكم، أو واصل لمرحلة الجمل؟ أيضا أكو مرحلة متقدمة أكثر وأكثر، وهذه أيضا تعطي سعر كبير جدا حق الطير، اللي هي مرحلة الحوار أو الديالوج ما بين المربي والطائر. أكو من ضمن النقاط اللي تحدد سعر الطير اللي هي عمر الطير. يقول أن كل طير نادر لازم يكون غالي. هذه المعلومة لازم نحطها بين قوسين، غير صحيحة. قد يكون الطير النادر نادر وجوده في أوساطنا، في بيئتنا، في خليجنا، في موطننا هذا، في بلدنا، ولكن هو في موطنه الأصلي طير عادي غير نادر. ننطلق من النوع الأول من المكاو اللي هو الأشهر عالميا، اللي هو المكاو البلو أند جولد أو الأزرق بالذهبي. سهل التدريب، اجتماعي من العيار الثقيل جدا. الطير ما شاء الله لونه ملفت، حجمه ملفت أيضا. الصنف الثاني من المكاو أيضا متواجد معنا في التصوير الآن، اللي هو السكارلت مكاو. السكارلت مكاو يصنف أن من أندر الطيور العالمية، وهو حاليا شبه منقرض في البيئة الطبيعية. معنا طير ثالث موجود بالتصوير، وهو إنتاج كويتي، ويعتبر مفخرة الإنتاج الكويتي لهذا الموسم، وهو يعتبر هجين، وهجين نادر جدا. هذا الطائر يطلق عليه الميو سنرايس مكاو، وهو هجين من الجيل الثالث. احنا قدرنا في الكويت ان ننتج هذا الطائر من خلال محمياتنا ومزارعنا، والحمد لله ان حققنا هذا الانجاز. عالم الطيور الناطقة عالم كبير جدا، عالم جميل جدا. أسامة مندني عادة تلقونا وين؟ تلقونا في عالم المكاو. أنا من عشاق هذا الطائر، وهو أرخص أنواع المكاو. ليش أنا من عشاق هذا؟ هذا حبيب، هذا صديق، هذا وفي، هذا يا جماعة كتلة جمال متحركة في الأرض. هذا الطير أنصح أي إنسان يبي يربي طير، الطير رقم 1 اجتماعيا، صداقة، علاقة، محبة، كلوز مع راعية، كأي شيء من الأمور اللي أنت تعشقها في طيرك راح تلقاها بهذا المحبوب.